جرات المنكر معمدين غير على الغدر، وجاتها على نص نهار وجاتها غير على الشر. قالت لها زينك واعر ودافنة روحك في قبر، وراها الدنيا غير بالتدبار. قالت لها واش ما عندك خبر، رجال راه غير عليك انت كتهضر، واللي طلبي حضر، وهاكا دغيا ديري لاباس، راه قصيرة العمر في الدنيا وتشبعي فيها فلوس وجوهر، وراهم هضروا عليك شلة ناس. نهار مور نهار ورجعت الغدارة، عولت عليها تدخل النار وعمرت لها الراس. قالت لها جوج رجال في سيارة ونمشيو نقصرو وراه ما يصرى باس، وهي simple. ومرت الراجل دارت لينجا، قالت لهم خايفة من الراجل يرجع شي نهار عاجل. قالت لهم خايفة من الراجل يعرف عينيه ويعرف المشية، وتمشي حياتي بطل وعمر يردني للدار. قالت لها الرجع دغيا خليني غير ندبر عليك وعليه، هو راه ما يكسب خبار. دارت رايها العقونة وهي في الحالة مغبونة، دارت رايها العقونة هي في حالة المغبونة، ولعبت على روحها قبل ما تلعب على راجلها. هما بنات الكلاب وهما كلبات وداروا ميعاد. قالت لهم حضيو غير من الشكا ما إلا يشوفونا، انساو باللي ان هذاك منكر، انساو باللي ان اللي يغير المنكر خير من اللي يصلي الليل والنهار ولفجة ليه يبكر. الكلبة بنت الشمايت ضربت حتى وخارجة عند صاحبها تتخطى، يعجبهم الخلط. ركبوه في الطوموبيل وقبضوا الكوان، كانت أول خيانة وركبت واخدت شانة، وما خافتش من الدم وذنوب الله. ولادها من قلبهم يبغيوها وهي غدارة بنت الشمايل ونطلبوا ربي يهديها.